سلام، كراكم مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. في la vidéo تاع اليوم بغيت نشارك معاكم روتيني لنهار اليوم ونحكي معاكم في واحد الموضوع يفيد بزاف بنات ولا بزاف ناس. قبل ما نروحوا نشوفوا la vidéo نقولكم ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس الاشعارات وديروا j'aime من هذا الفيديو، واللي عندها تعليق ولا استفسار تخليه لي تحت في les commentaires. المهم البنات، كما راكم تشوفوا هنا نباتاتي دائما متهليه فيهم، غادي نسقي فيهم. كون نسقي فيهم قرصت وحده غادي قلعتها و déjà غادي نعاود نغرسها من جديد لعل وعسى يكبروا ويولوا بزاف. المهم البنات، الموضوع اللي بغيت نحكي فيه كما نعرفوا ولا نسمعوا كانوا يقولوا لنا اللي دار دار بكري ولا اللي خدم خدم بكري. بالنسبة لي يا البنات هذه الهضرة غلط، اللي عينه يدير يدير دروك، ولا اللي ما دارش دروك عمره ولا يدير، لانه الوقت اللي رانا فيه وقت الفرص. اللي ما عرفش تستغل الفرصة اللي راهي عندها وراهي مضيعة على روحها بزاف. رانا نشوفوا بزاف بنات وبزاف نساء تقول لك قريت وما لقيتش خدمة، راني نضل كارهه ال vide، ما لقيتش ندير. عمري ال vide تاعك مادام راه عندك connexion وراك تطلعي في les stories وتطلعي في تيك توك وتطلعي، انتيا راكي سامحه في روحك وانتي ما راكش باغي تخدمي على روحك. هذاك ال connexion وهذاك الضوء تاع عينيك داك تضيعي فيه باه تشوفي الفلانه وفلتانه، استغليه انتي لروحك واستغليه انتي لعمرك، طوري به روحك. شديري، رانا في وقت الفرص. عندك حرفة تعرفي تخدميها، تعرفي تخيطي، تعرفي تطيبي، تعرفي كاع ما تعرفيش تطيبي دخلي اليوتيوب تعلمي، ما تعرفيش تخيطي دخلي اليوتيوب تعلمي. اخدمي حاجة زوج، حاجة زوج بيبليها. كنتي تسكني في ولاية كبيرة بيبليها في groupe تاع ولايتك، نهار تبيعي وحده، نهار تبيعي زوج، نهار تبيعي ثلاثة. هذه البنات يا البنات تجربة أنا فت بها من تخرجت ما لقيتش خدمة، بديت في واحد ال projet كان صغير و déjà هذاك ال projet ما كانش عنده إقبال كبير في الولاية تاعي. بديت بشوية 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 نبارطاجي كاع، الحمد لله هذاك ال projet فتح عليا بيبان كبار، وليت نخدم ونقدر نخدم حتى ناس معايا، ولو يجوني واحد les occasions ما شاء الله بسبب هذاك ال projet اللي خدمت فيه. المهم كيفاش بديت نخدم بالحاجة بالزوج بالحاجة بالزوج، نبيبليها في les groupes. المرة الاولى وكنت انا ندير التوصيل، نتلاقاهم في البلاد وندي نوصل. من بعدها وليت نقول لهم اللي بغات تجي عندي تدي la commande تاعها، ولا كاين شركات التوصيل اللي يخدموا داخل الولاية 10,000 15,000. كاين هذيك مولات la commande تفرح تقول لك خير ملي انا نحكم طاكسي 10,000 عاونوا لي ب10,000، ارسليها لي معليش نتيا ونخلصها la livraison هذيك. وكاين كنت نخدم مع 58 ولاية، نرسل لكاع الولايات، خير من الواحد حل حانوت ولا خير من الوحدة خدامه عند دولة. كيما دروك الحمد لله خدامه عند دولة، بصح ال projet تاعي زعما خدمت به ما شاء الله. هذه تجربه باش كل وحده فيكم ودير الحاجة اللي تقدر عليها ولا الحاجة اللي تعرف تخدمها، تحاول تطور منها وتردها مشروع وتخدم به. المهم قلت لكم كنت كاينين نرسل لهم على شركة التوصيل، كاينين نرسل لهم مع تاع التوصيل في البلاد، كاين اللي تقول لك لا نجي عندك انا نديها، وكاين اللي تقول لك لا نتلاقاو في البلاد معليش ندير نهار نكون خارجه ونتلاقاها نعطيها la commande تاعها. وهكا راني قاعدة في الدار، ووقت اللي نبغي انا نخدم، ووقت اللي عندي مناسبة ولا راني عايه بغيت نريح راني محبسه وراني قاعدة مريحه. حاجة الزوجة ما تعرفي حتى حرفة، ما تقدريش تخرجي وما تقدريش تبلي، حلي chaîne يوتيوب علمي فيها الناس اي حاجة تعرفيها، ديري روتينات، احكي قصص، الحاجة اللي تعرفيها شاركيها في هذيك القناة. بغيتي تطلعي وفيه ربح القناة، انا شخصيا خلصت منه اليوتيوب، كنت نخدم بصح شهية فيها تاع اي حاجة تتعبي عليها تنالي منها. المهم تبغي هذيك la chaîne ديريها وتسترزقي منها لك لعمرك في تبارك الله، ربي ما وفقكش ما استرزقتيش منها تقدري تكبريها وتبيعيها. راهم دروك كاين فرص تاع بيع وشراء القنوات، كيما وحده دخلت عندها شفت فيديو تشري وتبيع في القنوات، قالت لك كانت كاينه وحده عندها قناة دايرتها ومخليتها، جا واحد النهار هذيك اللي عندها قناة راجلها مرض بغات دير عملية، قالت لك ما لقاتش من تسلف وما لقاتش شكون يسلفها، دارت تفكرت هذيك القناة اللي كانت تخدم بها ومحبستها. قالت لك عرضتها عليا للبيع، قالت لي شحال تديها عليا؟ قلت لها نديها عليك ب 30 مليون. والعملية تاع راجل هذيك البنت كانت اقل من 30 مليون. قالت لك ديت عليها هذيك القناة، دارت العملية راجلها وبقى لها الصرف قد ما فوتت وركبت ودارت. المهم البنات بغيت ننبهكم، هذا الوقت اللي رانا فيه هو وقت الفرص. اللي ما استغلتش الفرصة اللي راهي عندها، شهي الفرصة؟ الفرصة هي connexion، تخدمي عقلك وتتعبي شوية وتصبري، تفوتي في الحاجة اللي كتخدمي فيها عام عامين غادي تنجحي. اعطوني رايكم في les commentaires.